عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ وياكم رابح العلواني. اليوم نعلمكم كيف تعليم Clash of Clans، Clash of Clans. يا ستار يا ستار، بين زودنا من بعيد البطل. اعزائي المشاهدين، هاي ال Clash بدايتها. احنا ايد بايد نسويها الزلم فشار يا ستار. هاي ال Clash مالتي مستواها 17. هذني الموارد، هذني الموارد، هاي الجواهر 422. تقوم انت بتدريب الجنود. على العود صارت دبيتي، ما يفوت اي حاقد بيت خطار. الكل يهابونا. نحن سوف نقوم بتدريب الجنود. رايح للزفة. سوف نضيف الى قبيلة اخرى جديدة يعني. محنينا. فشوفوا، بيها دعم، راح اطلب انا دعم، بس يمكن ماكو دعم. هسه هذا دعم، شوفوا شباب، شوفوا، اشوف يدعمونه لو ما يدعمونه. ما حد دعمني، خلنا نغادر. عدنا المقبرة مشوار، عدنا بيها الاستذكار، هاي القاع بيها رجال من تهد ولا تندار. يا الرايد عراق. ما احكي بسكوت، اذا ما تصدق تقدم، اول خطوة راح تموت. شباب، بدأ تلاحظون ماكو، يعني كل قبائل ما قاعد تدعم. شوفوا هسه راح ادعم اني، خل نشوف احد يدعم لنا. يا ستار يا روح. مرة شوفوا، ما حد دعمني. اي لا والله، نشكرهم جزيلا. عملاق، يا انا جد اكره العملاق. يا شباب، سوف يا اليومك يومي. هاي القبيلة مالتي، بس شوف شو يقولون. تضحيتك. يعني قد اكره انا العملاق. ابنك تربيتك. هسه احنا قاعد ندرب الجنود، بس خل نشوف بعد كم ساعة. يا ستار، هلا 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 يا ستار. 13 دقيقة ينتهي الوقت. والله ما بين حيطردوني، انا اغادر. الفكرة إذا التاريخ ما يقرأ إحنا النية. شباب، خلصت حلقتنا، واليوم اريدكم تشتركون بالقناة مالتي رابح العلواني. زلم ننهد الشمس قدامنا تبرد، اجينا للكرامة تلوح، تذوق المر ولا تنمد يا ستار. اشتركوا بقناتي وسووا لها like وسووا لها subscribe، وشكرا لكم، وما تحياتي لكم رابح العلواني.